كتقضي وقت طويل كتقلب في ال CPS وال RC باش تعرف واش هاد ال marché مناسب ليك. اليوم غنوريك كيفاش Tractis كتحلل لك كاع هاد ال dossier في ثواني. ملي كتدخل ال consultation في Tractis وكتختار ال marché اللي يناسب نشاط شركتك، كتلقى كاع les infos générales قدام عينيك: l'estimation، ال caution، ال mètre d'ouvrage، كلشي منظم باش تاخذ قرارك في بلاصتك. وإلا كان ال marché فيه les lots، Tractis كتعطيك كاع التفاصيل د كل lot على حده. Tractis كتعطيك résumé احترافي، كتعطيك حتى note de difficulté باش تعرف واش هذا ال marché مناسب لخبره شركتك وتعرف واش تدفع ولا لا. ومن بعد Tractis كتفكك لك اللغز ديال ال dossier، كتقول لك بالضبط شنو طالبين في le dossier administratif، dossier technique، وحتى les offres financières. كاع les exigences من ال pièces justificatives، كلشي مفسر ومرتب. وإلا كان حتى l'offre technique في ال marché او اي dossier additionnel، Tractis كتحطهم ليك وكتقول لك les pièces اللي فيهم. Tractis كتعطيك note في كاع هاد الدوسيات باش تزيد تشرح لك، وكاينين icônes قدام كاع هاد الحوايج تبرك عليهم وتلقى plus d'infos. وحتى الا طالبين des pièces spécifiques بحال visite de lieu، Tractis كتحطهم لك هي الاولى. وحتى الا بغيتي تراجع ال CPS او اي document د ال marché، Tractis كتعطيك PDF live. وضغطه وحده على portail كديك direct للمصدر الرسمي باش ت confirmer اي معلومه. دابا ملي حللتي ال marché، يقدر يطيح في بالك شي سؤال دقيق على شي بند في ال CPS ولا ال RC. عوض ما تضيع وقتك وتقرا ال dossier كامل، في الفيديو الجاي غنوريك كيفاش l'assistant intelligent ديال Tractis غيجاوبك على اي سؤال في ثواني بناء على الوثائق الرسميه اللي حط ال maître d'ouvrage. cliquez باش تشوف كيفاش غتهضر مع ال dossier ديالك في الفيديو الجاي.